السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده اتعرض عليا ان اقدم حلقة تافهة قوي، بس انا حسيت باخلاقي وتربيتي وخوفي على الطيور اني لازم اقدمها. لما تلاقي حد بيديك عشوش عصافير قديمة، تأمن عليها، تأمن عليها، لا يكون فيها أوبئة، لا يكون فيها أوبئة أو أمراض تنقلها أنت بنفسك من خلال اللي أنت شايفه ده، جراثيم وحاجات كتير. تمام. طبعا العشوش دي راحة لواحد حبيبي وهو فاهم يعني ايه عشوش قديمة، بيعرف ازاي يتعامل معاها من منطلق ان هو غاوي عصافير. تمام. انما تخلوا بالكوا علشان خاطر الخشب بيحوي حاجات، هو هيحطهم في الشمس وهو فاهم كده. انما الغاوي اللي هو لسه مستجد ما ياخدش عشوش قديمة خالص من حد خالص. وده تنبيه لكل حبايبي عشان خاطر ما يقعوش في الموضوع ده ويبصوا يلاقي نفسهم واقعين في موضوع اسمه حسبيس، ويبتدوا الموضوع على قذارة مش على نظافة. اللهم فاشهد اني قد بلغت كل حاجة ان شاء الله تخص كل الطيور وعالم الطيور هنقدمها لكم، واللي فيه الخير يقدمه ربنا. شكرا لحسن الاستماع، كان معكم أسامة بيرجو ترمس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.